اعطوني الخفيفة تاع ماني وراهي. صحيت، est-ce que راكي حابة تعرفي واش راكي حطيبي اليوم؟ باينة. يلا، وحده ليك وحده ليا. نلبسوا الطابليه وخليني نشوقك شوية باش تشوفي واش راكي حطيبه. كي خايفة ولا لا لا؟ J'ai une idée، راني نشوف. راهي توقف، واش هاي بينت لك؟ Un cake. Un cake. استنى، واحد، زوج، ثلاثة. Est-ce que هذا كيك؟ Non. نزيد نفكرك، هذا الكاطو يحبوه كاع الجزائريين وناكلوه بزاف عند ماما en général. موسكوتشو. انا احب الموسكوتشو، ما تحبيش موسكوتشو؟ سييت الموسكوتشو من قبل و c'était rarement وين كان ينجح لي ويطلع ويخرج ال résultat اللي كنت حباته. Si مع ال café tout، بصح généralement c'est sec. ما تحبيش. Est-ce que دقتي déjà كاش موسكوتشو عجبك؟ تاع ال citron. من الفوق يديروا له citron ولا الداخل؟ Non، من الفوق، ويجي bien imbibé avec un sirop، je crois. Glaçage royal. واش تقولي فيها؟ شوفي، عندك القارص، عندك sucre glace، نسكرفجوا القارص وال sucre glace، راح نديروا له واحد ال glaçage royal من الفوق، يجي روعه. ومن اليوم راح تولي تحبي الموسكوتشو. جيبي لي saladier وجيبي لي ال fouet. غاولي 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 غاولي. صح، جيت نعاونها باش نوري لها كيفاش ما طيحش la génoise تاعها. صدقت هي ورات لي، قالت لي بلي تحب الموسكوتشو بال glaçage royal، وصدقوني البنه تاعو بزاف هايلة. زيدي لي ال fouet. بابا حيموت بالفرحه. يحب الموسكوتشو. يموت. هي ما تحبوش، بصح بابا يحب الموسكوتشو. اليوم on va se régaler. Enfin راني حنقدر نولي ندير هذا الكيك لبابا وينجح لي. انا اليوم انا حباتك تولي تاكلي الموسكوتشو parce que ما تحبيش بزاف. ونديروا له داك ال glaçage. زيدي لي ال fouet. Ah oui. ال fouet، السكر. علاش نحبو؟ Parce que موسكوتشو من جميع الدار، تحلي بلاكار تلقاي شوية زيت، شوية بيض، شوية بيض، السكر والزيت والحليب. Fait simple. ونقدروا، وشتي شحال يجي كبير ويوكلنا كاملين. جابت لي الكاكاو، هذا ما نسحقوهش. سلمى، نروحو نستدفوا لهم كامل les ingrédients ونعاودو نولوا ليهم.